السلام عليكم ورحمة الله. السيشن الخامس للار تي ان 620. النهارده مش هنتكلم عن الار تي ان، احنا هنتكلم على الاكويبمنت اللي موجودة على البرج من ناحية الترانسميشن، بحيث ان احنا يبقى احنا كفرنا الجزء بتاع الترانسميشن. طبعا بيفرق ان احنا بنتكلم على الار تي ان 620، فبالتالي الاجهزة اللي موجودة على البرج هتكون خاصة بالار تي ان 620. ولكن طبعا احنا لو بصينا على بقية الفيندور في الترانسميشن كله نفس المعنى، نفس الاكويبمنت، نفس البارامتر، نفس حتى الالاينمنت كله واحد. ولكن هي بتفرق في الفيندور، شكل الاوتدور، لا فيش شكل اوتدور وخلاص، مفيش اكتر من كده. اما الانترنت حتى التثبيت، حتى الشغل على البرج كله واحد ان شاء الله. فاحنا اول سلايد ده الشكل، شكل الاجهزه الموجوده على البورد. عندنا اول حاجه الانتنه. لو احنا بصينا عليها كده هنلاقي لها، يعني هو يعني بيسموه الطبق او الديش انتنه. الطبق ده بيبقى ليه مجموعه من البارامتر. ارتفاع الطبق، آه، السايز بتاعه بيكون 30 60 120. طبعا ده القطر، السايز ده بيتقاس بالقطر بتاعه 30 سنتي 60 سنتي 120 سنتي. تمام. الفريكونسي بتاعه بيكون البند بتاعه على حسب الاستخدام. ممكن يكون يكون 11 جيجا 38 جيجا 23 جيجا على حسب الديش انتنا اللي شغاله في الجزء ده في المنطقه دي ازاي، وعلى حسب برضو الديزاين. فانت بالتالي آه، اهم حاجه انت لما تروح تقرا البارامتر على الانتنه، هنشوف دلوقتي سلايد لقرايه البارامتر الموجوده على الانتنه، عشان خاطر تعرف لو انت محتاج سبير ولا حاجه تغيره. تمام. تاني حاجه الجزء اللي هو الاوت دور يونت او الراوه. الاوت دور يونت ده برضو لها بعض البارامتر. الباند، آه، غير البند كمان احنا بنحتاج نعرف اذا كانت الراوه ديت هاي ولا لو، هنعرفها بعد كده. والاي اف كيبل، تمام، وطريقه تثبيته على البرج، والبوله او البراكت اللي بيركب عليه الدش انتن. ده تقريبا كل طبعا في برضه لو احنا هنشتغل 1 بلس 1 فاحنا بنحتاج هايبريد كابلر، بحيث ان احنا نوصل 2 اي اف على نفس الديش انتن. طبعا السلايد ديت بتوريك شكل الاوت دور يونت. دي شكلها من الفرونت، وهي دي هنا شكلها وهي متثبته في ظهر الانتنه، ودي شكلها وهي متثبته وهي في الجزء اللي بتثبت فيه ظهر الانتنه. الفتحه ديت بيبقى فيها، هنشوفها دلوقتي، بيكون فيها فتحه مربعه كده. الفتحه المربعه ديت اللي بتحدد ان الاوت دور ديت فيرتيكال او اوريزونتال، او البولاريزيشن بتاع الانتنه بتاع الاوت دور يونت. ده شكل الاوت دور يونت، وديت البورتال بتاعتها هنعرفها بالتفصيل اهوت. الجزء ده زي ما احنا قلنا ده الانترفيس اللي بيركب فيه الديش انتنا. ده الجراوندنج، ده توصيلة الارضي، هنشوفها دلوقتي. ده جزء الار اس اس اي، ده في حاله ان احنا لما نعمل الاينمنت للديش انتنا بيظهر لك الريسيفد سيجنال او الار اس ال، بتظهر هنا عن طريق الافو ميتر. توصل هنا في البورت ده الافو ميتر، وبعدين تقرا الفولت عليه، وده بيكون الريسيفد سيجنال. ده طبعا الاي اف انترفيس، وده بيوصل
على الاندور يونت للار تي ان 620. طبعا ديت الكليبسات ديت بتستخدم في تثبيت الاوتدور يونت في الديش انتنا، او في الكابلر، او في المكان اللي هتثبت فيه. ده صورة تانية للاوتدور يونت. ده الكابلر اللي احنا بنتكلم عليه، اللي احنا بنستخدمه في حالة لو احنا عاملين بروتكشن لللينك. الارت الهايبريد كابلر ده لو احنا بصينا هنلاقي له 3 فتحات. الفتحة ديت بتركب في ظهر الانتنة، تمام. بالتالي مجرد ان احنا نركبها بيخرج لنا فتحتين. الفتحه ديت بيركب فيها او دور يونت زي ما احنا شايفين هنا كده، والفتحه الثانيه بيركب فيها برضه او دور يونت، بحيث يبقى احنا عندنا 2 او دور يونت على نفس الديش انتنه. وبناخد كابل اي اف هنا وكابل اي اف هنا، وينزل على الار تي ان تحت. زي ما احنا شفنا السيشن اللي فات ازاي بنكونفيجر اللينك 1+1، وبالتالي فوق على البرج بيكون ده المنظر. ده صورة تانية للهايبريد كابلر. لو احنا بصينا برضو ده الانتنة انترفيس، ده اللي بيركب فيه وش الانتنة. لو احنا بصينا هنلاقي فيه الفتحة المربعة ديت. الفتحة المربعة ديت هي دي اللي بتحدد البولاريزيشن بتاع الكابلر. طبعا المفروض لو الانتنة فيرتيكال، طبعا الفتحة لما تبقى عمودية على الارض كده تبقى الاشارة اوريزونتال، تمام. لما تبقى الفتحة موازية للارض كده تبقى الاشارة فيرتيكال. هو كده في الوضع ده الاشارة اوريزونتال. لما يكون الكابلر اوريزونتال المفروض الانتنة تكون اوريزونتال، والفتحتين التانيين اوريزونتال، فبالتالي لازم يوصل او الدور اوريزونتال، تمام. ده الفتحه، ده الانترفيس بتاع الانتنه. طبعا كل لو احنا بصينا هنا كده في الفتحات ديت لازم يكون فتحه مكتوب عليها اصلا مين، وفتحه مكتوب او انبوت مكتوب عليه مين، وانبوت موجود مكتوب عليه ستاند باي، عشان واحنا بنكونفيجر تحت في الاي اف فبنبقى عارفين الاي اف ان المين وان الستاند باي. وبنوصل كابل الاي اف على المين، ونوصل الاي اف التاني على الستاند باي، عشان احنا لو بدلنا هيكون في مشكله. ده المنظر بعد ما ركبنا الكابلر. ده الديش انتنه. الكابلر ركب في الانتنه في خلف الانتنه، وبالتالي خرج لنا فتحتين. فتحه راكب فيها او الدور يونت، وفتحه تانيه او الدور يونت. المفروض بقى ناخد كابلين الاي اف، طبعا المين والستاند باي. لازم نكون احنا عارفين ان المين والستاند باي زي ما قلنا من دلوقتي، وبنوصلهم تحت في المين والستاند باي في المجازينه الار تي ان تحت. خلاص. في اوبشن تاني واحنا بنركب الانتنه، بدل ما نوصل الاوت دور يونت مباشر في ظهر الانتنه، فبنستخدم حاجه اسمها ويف جايد. الويف جايد ده حاجه زي الكابل كده، بيبقى واخد نفس البولاريزيشن بتاع الانتنه. الفتحه لو احنا يعني بعد كده ممكن نجيب صوره ولا حاجه للويف جايد، هتلاقيه واخد نفس الفتحه بتاعت الديش انتنا او نفس البولاريزيشن، وبنوصله بالاوتدور يونت. طبعا لو احنا عندنا كابلر وعاوزين نوصله 1+1، ممكن نثبت الكابلر هنا في البراكت ده، تمام. ونوصل ما بين الكابلر والانتنه، والكابلر والانتنه اهو، نوصلهم بويف جايد، ويبقى الهايبريد سيستم او الهايبريد كابلر متثبت على البراكت، ويبقى 1 بلس، ويبقى برضه 1+1، بس هيكون في الحاله ديت سيبريت
ماونت. بالظبط كده، نفس اللي احنا اتكلمنا عليه اهون. ادي الديش انتنا، وادي الكابلر وصل عليه اتنين. احنا جبنا خط تخين. وصل عليه اتنين او الدور يونت، ووصل على الهايبريد كابلر وصل عليه ويف جايد. في حاجة تانية، في أنواع تانية من الأنتنات. أنواع ديت يعني النوع ده اسمه دول بولاريزيشن، بيكون للأنتنة فيه فتحتين. تمام. فأنت بتثبت في الحالة ديت إجبارا لازم تستخدم الويف جايد، وهتثبت الاثنين أو الدور في البراكت زي ما احنا شايفين كده بالظبط. آه، كل أنتنة زي ما احنا اتكلمنا قبل كده ليها بعض البارامتر. فأنت الصورة اللي احنا شايفينها قدامنا ديت صورة اكشوال جاية من أنتنة. هتلاقي التيكت ده موجود على الأنتنة. التيكت ده موجود عليه البراند بتاع الأنتنة اسمها أندرو، ودي البراند بتاعها. الديامتر 30 سنتي، ديت مقطوعة من 10 متر 30 سنتي، أو ممكن 60 سنتي على حسب. والفريكونسي باند لازم تبقى عارفه كويس جدا، والسيريال نمبر بتاع الديشنت. السلايد ده برضو بيوضح اللي احنا اتكلمنا عليه من شوية، البولاريزيشن. زي ما احنا قلنا المفروض الاوت دور يونت بيركب في الكابلر كده زي ما احنا شايفين، او ده مش كابلر، في ظهر الانتنه زي ما احنا شايفين. المنظر ده المربع ده بيحدد البولاريزيشن بتاع الانتنه، وبالتالي المفروض نفس البولاريزيشن ده يكون موجود في الاوت دور يونت. وزي ما احنا قلنا قبل كده ده يدل على ان البولاريزيشن هنا فيرتيكال بولاريزيشن. طيب هل لو الانتنه واخده بولاريزيشن معين يعني فيرتيكال او اوريزونتال، هل ينفع نغيرها؟ ينفع نغيرها. هي دي الطريقه اللي احنا ممكن نغير بيها البولاريزيشن بتاع الانتنه. احنا ده شكل ظهر الانتنه. تمام. هي دلوقتي واخده اوريزونتال بولاريزيشن، فاحنا عايزين نغيرها فيرتيكال. ازاي؟ بنيجي هنا شايف المسامير ديت، بنجيب ألان كي ونفك المسامير ديت وبمفك معين، ونغير الفتحة ديت. بدل ما هي عمودية على الأرض هتبقى موازية على الأرض، من horizontal ل vertical. بالظبط اهوت نفس اللي أنا قلته. آه واضح في السلايد ديت إن بعد ما فكينا المسامير، تمام، جينا بمفك معين ولفينا الفتحة ديت بعد ما كانت vertical بقت horizontal. طبعا ما ينفعش احنا ايه نخليها diagonal كده، لا ده احنا هنخليها vertical، نخلوها horizontal نخلوها vertical. المنظر ده بيوضح البراكت او الكلبش اللي بيتثبت في الانتنه وبيتثبت على البورد. لو احنا بصينا كده المسامير دي كده كده اتثبت في الانتنه خلاص. تمام. فالجنب التاني ده هتحل المسامير دي
فك المسامير دي خلاص، وهتدخل هنا كده، ثبت هنا البولة بتاعت أو البراكت اللي موجود على البرج. بالظبط كده. شوف اهوت، الصورة ديت موضحة ازاي الديش انتنا بتثبت على البولة. طبعا البراكت ده مش البرج، البراكت ده بيركب على البرج، هنشوفه دلوقتي. تمام. احنا بنثبت فيه بالكلبش ده، بنثبت فيه الانتنة ده كده وصل بالانتنة وليس بالاوتدوراية. الاوتدوراية بتثبت في ظهر الانتنة. تمام. طبعا ده كابل الاي اف لازم ياخد كيرف كده عشان خاطر ما ينكسرش. وده الارضي او الجراوند سيستم زي ما احنا اتكلمنا من في الفتحه بتاعه الجراوندنج سيستم بتاعه الاوت دور يونت. بالظبط كده. ده منظر او سلايد جميل جدا بيوضح لك الديش انتنه راكب ازاي على البرج. لو احنا بصينا ده براكت اهوت اهو، ده كده براكت فاضي. نفس البراكت ده موجود هنا كده. البراكت ده فايدته انه بيرمي الديش انتنه بره شويه عن البرج عشان خاطر يديك حريه مساحه انك تحرك الطبق في اتجاهات. يعني انت ممكن توصل لغايه الاتجاه ده، تمام، والاتجاه ده ممكن توصل لغايه الاتجاه ده. يعني بيبقى في زاويه بسيطه جدا اللي ممكن ما تعرفش تتحرك ناحيتها. فبيديك مساحه كبيره جدا انك تعرف تغير اتجاهات الانتنه. طبعا زي ما احنا شايفين كده، كابل الاي اف واخد الكيرف ده عشان ما ينكسرش اهوت، ونازل على التري. طبعا احنا كده خلصنا الاكويبمنت اللي موجوده على البرج، وعرفنا ازاي نغير الفيرتيكال الانتنه، نغير من فيرتيكال لاوريزونتال، وعرفنا البارامتر بتاع الاوت دور يونت والبارامتر بتاعت الديش انتنه، وازاي بنوصل كابلات اي اف والبورتات بتاعت الاوت دور يونت. ان شاء الله السيشن الجاي هنكمل يعني مراجعه سريعه زي ما اتكلمنا السيشن اللي فات. قلنا هنراجع، بس انا اجلته، هنراجع المين بوينت للار تي ان 620 ونحط اساسيات ل 950. السلام عليكم ورحمه الله.